صباح الخير، صباح النور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يلقاكم فيديو تاعي في احسن الاحوال. راكم تشوفوا صبحت مع النقاوه، صبحت مع التشرشيق، صبحت مع النظافة، مازلنا نقاو لو كان يبقى. راكم تشوفوا الحمد لله، هذه هي. الله ما قال الله يدوم الصحة، هذا ما كان. هذه صبحت مع هادو كتشوفوا السدادر مسحتهم كاع، تعرفوا كان الغبرة، كانت الريح وكاع الغبرة ما تشوفوش فيهم، كانوا هاك تشوفوا فيهم noir، كانوا marron بالغبره. هذه هي بديت بيهم، درت شوية جافيل وشوية تاع الاخر ومسحتهم. عاوتاني من هذه للتسياق، مسيح الغبرة كامل، مسحت كلشي، مسحته مع الفطور كل شايفين الحمد لله. هذه هي بديت بهذه. بديت ثاني عاوتاني هذا ال congélateur ثاني درت له شوية la javel. ولادي كاع ما يخلوش غير من هذه لهذه، والله العلي العظيم غير انا نمسحه منا عاود نفوت عليه نعاود نلقاه مطاشي، غير نمسحه منا عاود نفوت عليه نلقاه مطاشي. الحمد لله، الله يعطيهم صحتهم وصاي. هذه هي مسحته ثاني، شوفوا فوتت عليه ثاني بالجافيل مع اللي الابيض بالخف يبان فيه، غير هاك يبان كامل اليدين تاعهم كاع يبان مسخ. هذه هي عاود مشيت من هذه، عاود مشيت لهاد اللي هاد الخزينات الصغار هادو تاع الفراش تاني كامل لقيتهم تاني هما عندي كاع بويضين، اي حاجة تاع غبرة اي حاجة تبان فيهم. من هذه عاوتاني حكيت درت شوية تاع la javel وشوية تاع الايزيس، وحكيت تاني الارض وسيقتها. هذه عاود مسحت درت لها شوية تاع الكريزيل ونشفتها هنايا. هذاك الصانيبو اللي وريته لكم، شنو نقول لكم، ريحته شابه اللي وريتها لكم في الفيديو الاخر، اللي الامير اللي la couleur تاعه جاية في هاد la couleur راكم تشوفوا فيه، هذا امير la couleur تاعه كيما هكا تغوي. هو كفوت عليه نشفت من بعد ما حكيت الحالة وسيقتها، عاود وليت نشفت. هذه هي روتين عادي، روتين عادي غير تاع ما اليوم، غير تاع ما. منا عاود وليت للكوزينه، بديت منا، بديت بالغاز حكيته هنايا ال cuisinière تاعي حكيتها كامل من les côtés مع الجناب وكاع. ايا عاود من ال cuisinière تاني هادو العيون تاعها كامل عاوتاني حكيتهم. potager فوت تاني عليه هو lavabo. هذه هي فوت على كل شيء. ايا منا عاوتاني كان عندي هادو الفناجل les chopes هادو تاع الزاج ثاني كانوا مسخين، غسلتهم فوت عليهم. النظافة شابه، والصيف تاني يبغي النظافة بزاف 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 فوق الحد. بصح تاني انسان الصحة تاني تلعب دور في هاد الصوالح. ان شاء الله يا ربي يخلينا غير صحتنا. هذا فطور خفيف ظريف ويوجد 5 5. قليت شوية بطاطا هنا، درت ديك نص حبه تاع بصله درتها تقلى ورشيتها برشه تاع ملح دبالت، درت لها معلقه كبيرة تاع طوماطيش، معلقه صغيرة تاع الهريسه والاخر، وشوية راس الحانوت، شوية فلفل كحل. ايا وزدت لها، درتها مرقتها، درتها la sauce، درتها صوص. وكي نقلت هذيك البطاطا رجعتها فيها حاجة تاع عاملات ولا vite vite، 2 دقائق توجد. ايا ورديت فيها هذيك البطاطا وفقست عليها 3 حبات بيض اختياري، اللي تبغي ديرة اللي تبغي ما ديرهش. ودرت غير بصله طوماطيش ودرت سلطة حاجة خفيفة، المهم غير سلكتها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم وروتيني، وتبقوا على خير. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. بقوا على خير.